السلام عليكم. غادي نشارك معكم des produits اللي ضروريين يكونوا عند اي بنت في فصل الصيف. اول حاجة من SVR، هاد le duo douche، هذا gel douche en même temps déodorant، تقدري تستعمليه les aisselles ديالك وتقدري تستعمليه le corps ديالك كامل. déodorant كذلك شي حاجة اللي مهمه، نقدروا ناخذوا هذا ديال فيشي او لا اي déodorant اللي كتكون la protection ديالو مزيانه بزاف. و la vitamine C كذلك شي حاجة مهمة في فصل الصيف، لانه كيتعتبر مضاد للاكسده وكيزيد من فعالية ديال الواقي الشمسي ديالنا. نقدروا ناخذوا هذا اللي كيجي على شكل كريم من ارينسيا، اولا نقدروا ناخذوه على شكل سيروم مثلا ديال Sesderma. واكيد ملي كنقولوا الصيف كنقولوا l'écran solaire اولا واقي الشمسي. كاين هذا كيميائي من الماركة الكورية Beauty of Joseon، او لا نقدروا ناخذوا واقي شمسي يكون معدني او لا فيزيائي بحال Heliocare. كل وحده كتاخذ اللي كيناسب البشرة ديالها والطبيعة ديال البشرة ديالها. وكاين كذلك الناس اللي كيبغيو شي حاجة عمليه، شي écran solaire عملية تكون سهلة حتى انك ملي كتبغي تعاوديها تجدديها كل ساعتين، كاين هاد le stick من استين. وما نساوش الحماية الجسم ديالنا، كذلك كاين هاد l'hydrolotion ديال اسدين اللي كيجي عملي وسهل وتقدري تستعملي le corps ديالك كامل، كيعطيك واحد الترطيب en même temps antioxydant. وما نساوش كذلك الشعر ديالنا، حتى هو خاصو حماية من الاشعة ديال الشمس، وكذلك من الناس اللي كيمشيو la piscine، الكلور، ومن البحر، الماء ديال البحر، كاين هاد le spray protecteur من نوكس. وما نساوش اخر حاجة هي ال aloe vera gel، ال aloe vera الطبيعي اللي كنقدروا نديروه للبشره ديالنا من مورا حروق الشمس وكيهدئ لينا البشرة ديالنا.